اليوم ما راح انام على الفراش. اليوم راح انام على هذا الجبل. الارتفاع راح يكون حوالي 2000 او 2500 متر عن مستوى سطح البحر. وهسه حاليا اصلا احنا بعدنا ببداية الصعود، وشوفوا الارتفاع شلون قوي. وهسه قربنا نوصل للمكان اللي راح نخيم بيه. بعد ما استكشفنا المكان رجعنا راح ننصب الخيمة، وشدتها كلش بسيطة. تفتحون الخيمة وتاخذون العواميد مالتها وندخلها بالخيمة على شكل اكس، وبقت شغلات كلش بسيطة بالخيمة. وهسه كملت الخيمة وراح نوديها للمكان على مود نوزع داير مدايرها طابوق على مود لا تطير من الهواء. والشباب نصبوا خيامهم، ناس دخلت ببارتي، ناس تحضر العشاء، وناس تشوي مارشميلو. نمنا وقعدنا الصبح على هذا المنظر العجيب.